درسنا لليوم أيها الأصدقاء مميز لأنه يعالج أمر جديد في الإكسل، وهو أننا سوف نجمع من هذا الجدول الذي نحن تم تصميمه بشكل بسيط. يوجد له مبيعات. الرقم الأكبر هو 986 و873 و567. نحن عن طريق هذه دمج الدالة الأولى والدالة الثانية استطعنا أن نجمع من هذا المجال أكبر 3 أرقام فقط. فإذا العلاقة الموجودة في الرينج الأكبر من مجال B2 ل B7 عندما نضع له المصفوفة بهذا الشكل وثم نشمل الكل في دالة الجمع نحصل على النتيجة. إذا تم وضع هنا رقم 0 وهنا رقم 0 وهنا رقم 0 نلاحظ أخذت الأرقام مختلفة. نلاحظ أننا الآن حصلنا 1 2 3. فإذا تم جمع هذه الأرقام لأنه لا يوجد غيرها. شكرا لمتابعتكم. الدالة جميلة جدا ومفيدة، لها تخصص معين. أرجو أن تكونوا قد استفدتم من هذه المعلومة. إلى اللقاء في درس جديد غدا إن شاء الله. طبعا الفكرة تتعمم على عدة أمور، يرجى أن نستفيد من هذه الفكرة في برمجيات معقدة أكثر.